السلام عليكم. المهم الاخوان، بالنسبة للطريقة ديال كيفاش كتوارمي الحساب ديالك، الطريقة ديال ال warm up راه ساهله. يعني فاش اول ما كتصوب الحساب ديال تيك توك بيطا ديالك، سواء كان الماني ولا بريطاني، كتجي يعني المرحلة ديال ال warming ديال ال compte ديالك، ديال الحساب ديالك. الطريقة كيفاش توارمي الحساب ديالك، يعني في مده ديال 48 ساعة تقدر توارمي الحساب ديالك. اول حاجه، الطريقة ديال ال warm ديال ال compte راه ساهله. اول حاجة كتبقى تسكرولي، كتبقى تسكرولي تسكرولي. انا نعطيكم مثال، بحال دابا كتبقى تسكرولي وكتبقى دير like، بحال كتضغط مطولة مثلا على ال commentaire، كدير نقطة ولا كدير شي كتبه، مهم شي حاجة بحال هكا. مثلا حنا غنديرو، المهم كدير commentaire يعني كتلوح يعني كتلوح ال commentaire ديالك، save و partager، يعني فهمتي، partager غير مع راسك، فهمتي، ولا مع المهم باش كتوارمي الحساب ديالك. صافي. المهم كتبقى تسكرولي، كدير like، شوف الفيديو اللي عجبك، فهمتي، الفيديو اللي عجبك تانسبيرا، تفرج مزيان يعني في les vidéos اللي كيكونوا. يعني بحال دابا هاد ال niche هذا راه زوين. المهم كيعجبك مثلا عجبك الفيديو، كدير like عليه ولا كدير شي تعليق زوين ولا save، ولا هادي هي save، هادي هي اللي كتسمى save، هي هادي. صافي، كتبقى تتفرج وتسكرولي تسكرولي. كيفاش كتسكرولي؟ بحال هكا، يعني كتبقى تطلع طلع طلع، كتدخل live شوية كتفرج. انا ندخل live. المهم بالنسبة اول يعني قبل ما تنشر الفيديو ديالك في تيك توك بيطا، اول حاجة خصك تدخل ال compte توارميه واحد 10 دقائق كاع، 10 دقائق تفرج في شي live. يعني ماشي بالضرورة انك تبقى يعني كتفرج في داك ال live، يعني اطلق ال live وسير انت قضي شي حاجة واحد 10 دقائق بحال هكاك، ولا بقى تسكرولي في التيك توك، يعني تبقى يعني تطلع الفيديوهات، تفرج شويه، تفرج في دوك الفيديوهات اللي زوينين، يعني ماشي شي فيديوهات الخايبين، راك عارفين حيت المحتوى الاجنبي راه شوية مخلط. المهم كما قلنا، قبل ما كتنشر الفيديو كتوارمي الحساب ديالك، كتدخل تيك توك بيطا، كتدخل ال compte ديالك كتوارمي واحد شويه، يعني واحد 10 دقائق، 15 دقيقة كتوارمي فيه. كتدخل ال live حتى هو، كتدخل live. المهم ما بغيتش نزيد نوريكم حتى ال live هنا مخلطين. المهم كتبقى تفرج شوية في ال live ديالك. المهم صافي، كتخلي التليفون شاعل وال live خدام وصافي. يعني فاش كتنشر صافي، كتفوت حتى 15 دقيقه، كتوارميه كما قلنا، كتلوح الفيديو عاوتاني. ما تخرجش من التيك توك ديك الساعه، زيد وارميه، يعني واحد 10 دقائق كاع كتوارمي فيه. المهم كتبقى تسكرولي في اللايفات. المهم باش نوريكم شي حاجه، فهمتي، راه حيت اللايفات شوية مخلطين، احتراما لكم. المهم كما قلت لكم، نشرح لكم بلاتي نبقى في ال live. المهم كما قلت لكم، كتدخل ال compte ديالك ديال تيك توك، كتوارميه واحد 15 دقيقة ولا 10 دقائق. كيفاش كتوارميه راه وريتكم في الاول، كتسكرولي، كدير like، partager، commentaire، save، فهمتي، كتدخل live، كتفرج واحد شويه. عاد من بعد كتكون انت déjà صاوبتي الفيديو ديالك باش تلوحو، كتدخل كتلوح الفيديو ديالك، كدير الهاشتاغ، العنوان، داكشي ديالك. عاد من بعد كتوارميه، كتزيد توارميه بهاد الطريقة باش الروبو ما يعرفكش انك spam وما يعرفكش انك يعني باش يعرفك user ماشي روبوت، فهمتي. صافي، بهاد الطريقة هادي باش كتوارمي الحساب ديالك. غير فاش كتحط، كما قلت لكم، كتحط الفيديو كتزيد توارميه، يعني ماشي كتخرج ديك الساعة من تيك توك، كتزيد تبقى في تيك توك. واحد 10 دقائق وكتزيد توارميه. يعني قبل ما تحط الفيديو كتوارميه، ومن بعد ما كتحط الفيديو كتزيد توارميه. هذه هي الطريقة كيفاش كتوارمي ال compte ديالك، يعني في 48 ساعة الاولى. المهم فاش كتصاوب الحساب ديالك اول مرة راه كتوارميه غير 48 ساعة قبل ما تحط اي فيديو اللي كتحط. صافي فاش كتفوت 48 ساعة كتزيد توارميه واحد 10 دقائق كما قلت لكم، كتحط الفيديو ديالك وعاد كتزيد عاوتاني توارميه. صافي بهاد الطريقة هادي باش كيتوارم ال compte ديالك. المهم هادشي كيبقى ديما، فهمتي؟ يعني ديما تبقى دير هاد القضية باش بحال يعني كتسخن ال compte ديالك باش يمشي مزيان. وهادشي اللي كاين. شكرا.